اسمع شيء، خليك القراية تاعك، اقرا وخدم، وما كاين حتى حاجة مستحيل في الدنيا هذه. اذا انت قريت مليح وتخدم مليح. بغيت توحشونا نطلعك. انا نديك. نتمنى تقعد له bon souvenir ان شاء الله، ونتمنى له التوفيق ان شاء الله، ربي يوفقه وربي ينجحه في قرايته في ال football تاعو ان شاء الله. عنتر كان الوالد تاعو تحدث وقالنا انه تاريخ ميلاده توافق مع اللحظة اللي سجل فيها الهدف. كيفاش تشوفها بالنسبة لك؟ كيف نشوفها؟ يعني حاجة صرا مرة في الحياة، تبقى في التاريخ، وان شاء الله يكتب التاريخ هو ان شاء الله. احنا كملنا، ان شاء الله هو ما خير ان شاء الله، و les jeunes كاع هذو اللي يتمناو عندهم حلم في حياتهم، ان شاء الله ربي يوفقهم ان شاء الله في مصلحيته وفي مصلحيه البلاد كامل ان شاء الله.